اقول لك تعرف تتغزل بالمصلاوي؟ شو تغزل؟ ها؟ تغزل بالمصلاوي. اقوحك فدوه، اقوحك فدوه. لا، اروح الك فدوه. اقوح لك فدوه يا قوحي. اروح الك فدوه وقربان. هم؟ اروح الك فدوه وقربان. شو قول انت؟ قولي قولي شلون مثلا انت اذا تريد تقولي لي مثلا شلون تقوليها؟ اروح لك فدوه وقربان. فدوى الله، فدوى الله. شنو قبان؟ قبان قلبك، قبان وتشو. ايه هاي تغزلين بيها هيك مثلا؟ ايه يعني هو هذا الغزل المصلاوي، ايش بيك؟ والله اطبخك على هيك على وجهك انت والقزل مالك هذا. انا القزل مالي اذا تريد تقزلين بيه اسوي لي صحن تشريب. هذا رومانسية مالتي، واذا تريد توقعيني فرد نوب رومانسية وقزل فول بانيه وتمن وخبزه حارة. ايوب هذا القزل الصحيح فدوى لقلبك. اذا بانيه وعليها زنت هذا مو قزل، هذا موت. انا قلت لكم، انا سبق وان قلت لكم هذا مو مال اشياء. يا ولي قلب الرجل. يا ايه قلب الرجل في بطنه. انت هذا قلبك. قلب الرجل ببطنه. فدوى لقلبك. انت تريدين تزرع قلب الرجل ببطنه. بطره شنو؟ بطنه. يا يمه بطني صدق، بطني اليوم توجعني. شبابتنا. انت هذا قلبك. ايش قد بي نسوان. انت هذا قلبك، الصدر مالتك هذا قلبك. يلا bye bye. لا قلبك بامية ولا تشريب. يلا bye bye bye. انت هذا قميصك ترى اقول قمر الدين. يلا تو هذا شعرك كأنك قنفذ. ديلا ساسوكي، ديلا عبسي. امشي هيك قنفذ.